السلام عليكم، اهلا مرحبا بكم الزينات الغوالي، ليكم وحشة عميراتي. ان شاء الله كاع يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وفي صحة جيدة لاستقبال الشهر الفضيل. شفتوا يا البنات الوقت كي راه يجري بالخف، الحق رمضان ونحمد ربي سبحانه اللي بلغنا الشهر الكريم لا فاقدين ولا مفقودين، وربي يرحم والدينا وامهاتنا واحبابنا ويرزقهم الجنة الفردوس. هذه هي الدنيا، الوقت راه يجري ونحمد ربي سبحانه غير على الصحة وما كل شي فاني. بسم الله وبه نستعين، ونصلوا على النبي البنات في التعليقات. وبديت معاكم الفيديو تاع نهار اليوم بحبيبات نتاع المدلوك. شوفوا يا الشيرات جا في خاطري، كنت نتقهوى به وصبحت عليه، دلكته البنات الصباح بكري كيما شفتوا، هيا وغطيته وخليته يريح، ومن بعد كي طيبته وتقهوينا به. بصح الله غالب وليداتي الصغار ما لحقوش عليه، راحوا يقروا، معليش كي يخرجوا هيا وياكلوا ولا يتقهووا به حشيه. كيما شفتوا البنات ها راه وين المدلوك تاعي، طيبته وتقهويت. ايا ورحت يا البنات directement للفطور، جاب لي شوية صويلحات، راكم تعرفوا هنايا قهوتي ما تخطينيش، قهوة كحلة كيما تعرفوني نبغيها الشيرات. ما نعرف كي غادي ندير في رمضان يا الشيرات، تعرفوا انا مدمنه تاع قهوة ومانيش عارف كاع كي غادي ندير في رمضان الكافيين. تعرفوا كي نوض الصباح نوض منيرفيا قولوا لي كي ندير. ايا هنا الشيرات جاب لي الليم، بغيت نرابيه البنات parce que نسحق هذاك le zeste تاعه باش نصنع الشربات وكاع، قلت نخليها رمضان. شفتوا ما باقي والو، قولوا لي كاش تحضيرات، كاش تنظيف عميق، كاش ما قلبتو الدار، كاش ما نفضتو. انا البنات مازال راني غير حبه حبه، déjà ملي دخل شعبان راني كل خطره نقلع حاجة من طريقي. باقي لي الكوزينة ال faïence، باقي لي ال cuisinière، باقي لي الفريجيدير، وتانيك الصاله، parce que علاه البنات انايا الصاله نفطر فيها نقابلو تلفزيون. هيا صاي باقي لي الصاله كاش نهار ان شاء الله هاد الايامات كي تجي السباله هيا ندير grand nettoyage لداك الصالون، نغسل الملامط المخايد، نغسل الطابيات، نقلع les ors، هذه هي. وال faïence تاني. المهم شوية علينا البنات ما نطيحوش في هذوك les produits ونطيحو في القضيان، ومن بعد كي يجي رمضان نولو même pas ما نقدوش حتى نديرو قيام الليل الصلاة ونعزرو عليها. لا ماشي الواحد في شعبان يطيح صحته، ايوا في رمضان راكم تعرفوا التعب البنات، ما نعيش رواحنا دروك ومن بعد ما نقدوش حتى نوقفوا مع الكوزينة. هذه هي، ربي يقدرنا وصاي. هذا ما كان. هنا شيرات كيما شفتوا جاب لي حبيبات تاع الليم كيما قلت لكم، القرناع، هذاك الدجاج تاني دوك نقية، الجلبان قلت نقية دروك البنات باش نديرها لهم للفطور. وعندي مشكلة يا شيرات، قولوا لي نتوما تاني est-ce que صرالكم هذا ال problème يا البنات. chambre تي ال plafond تعمر لي اعزكم الله غماله، والماريو تانيك الماريو دوك نوري لكم التصاوير البنات، راني درت لكم الفيديو دوك تشوفوا كلش تعمر لي غماله. ما على باليش عليه، pourtant نحلت سواقي pourtant، وعمري ما صرات لي هذه اول مرة في هاد المشتى اللي كلشي تضبب ليا البنات. خلعت حليت الماريو الاولى قلت كاش ما حاجة تاع ماكله راهي هنايا، تصوفت كاش من حاجة والو، ما عييت نحوس، قلعت كاع القش البنات، عاود كاع غسلته في الماشينه، نقيتها. شوفوا الشيرات كاع هاد القش اللي كان في هاد الجهة تاع الماريو قلعته، غسلته، نشفته، وعاود طبقته. قعدت ياما تاني. شوفوا هنايا مفاجاة، خلعت عاود خرجت لي هاد الضبابه، هاد الحيشه هي البنات. قولوا لي est-ce que نتوما تاني هاد العام صرالكم كيما هكا؟ شوفوا يا البنات الماريو اللوح ولا يتصوف لي، ما كان والو. l'humidité ال plafond ما نحكي لكمش، ال plafond حتى ولا يتقشر. خلعت يا البنات، شوفوا كارثة وصاي كارثة. ما عرفتش ندير البنات، اعطوني حل، اعطوني حل شندير. راني نمسح ب la javel، نحك هذيك البلاصة كاع ونشفها وكل شيء، وعادك باش نبلاصي القش ونعاود نضرب سيمانه، 3 ايام، 4 ايام، تعاود تخرج لي الله اعلم. عندكم يا البنات الفوقه كاع هذه الفوقه راهي متصوفة. شوفوا لي تاني هنايا ال plafond عندكم كي راه داير حتى تقشر لي، jamais صرات لي البنات. les chambres الاخرين لا، غير chambre تي انايا، البيوت الاخرين والو. الصاله تاني ديرت لها بياتريس تاني ما كان والو، درت لها faux plafond، شنابر كاع، كوزينه تاني والو، غير هذه chambre تي. شوفوا يا شيرات كارثة، خلعت. دوك شا غادي ندير؟ وجاني تا شعبان راه قريب. عندكم ال chambre الاخرى هنايا تاع الغلاوين ما كان والو، عندكم ال plafond طي والشباب وكل شيء، غير chambre تي شيرات. قلت لكم بغيت ندير قبل ما يدخل رمضان انا والزوج كاش نهار كي ما يكونش خدام نقراطي كاع هاد ال plafond ونعاود نبنتره وصاي، وان شاء الله يا ربي كي نعاود نبنتره ما تعاودش تخرج لي. قولوا لي شيرات لكن نتوما تاني هاد العام صرالكم هاد ال problème، الله يحفظكم قولوا لي واش درتو واش هو الحل. هذه هي الشيرات. المهم هنايا جيت نشارك معكم واحد التحلية خفيفة ظريفة تاع التشينه، ورانا في وقت التشينه يا البنات profitez رخيصة دروك. المهم الشيرات كيما شفتوا حكمت 3 حبات تشينه، قطعتهم عصرتهم غاية يا البنات، ومن بعد كينا درتهم في كاسرونه، درت عليهم 4 مغارف تاع السكر، 2 مغارف تاع المايزينا، و sachet صغيرة تاع la vanille. نحطوه فوق النار à petit feu حتى يتقال لنا هذاك الخليط. كي تشوفوه يا البنات تقال، كي تقلعوه من الغاز زيدوا عليه نص مغرف تاع دهان وخلطوا غاية. من بعد كي نفرغوه هنايا في هادو les verrines. Bon هذه الخطوة الاولى ما قلت لكم نفرغوها ونخلوها à côté تبرد. نخلو شوية البنات من هاد الكريمة parce que نسحقوها كي غادي نطلعوا la chantilly، غادي تاني كنزيدوا لها باش تمد هذاك le goût تاع التشينه في la chantilly تاعنا. هنايا كيما شفتوا عندي كاس حليب bien glacé مع كاس تاع شانتيي البنات، نطلعوها غاية بال batteur، وبعد ما تطلع عنا زيدوا لها هذيك الكريمة اللي خليناها كيما اللي درناها في les verrines، ونزيدو نضربوها غاية بال batteur حتى تخفف لنا. هنايا البنات جبت هذه la poche فرغت فيها la crème ودركا راني نمونطي. شوفوا يا البنات هاد التحلية غير جربوها، تهبل تهبل وتكثر بالبنه. شفتوا كي نكونوا صايمين نحوسوا غير على حاجة هكا تاع الانتعاش، حاجة تاع الليم تاع تشينا، نحوسوا غير على حاجة تاع الانتعاش. وهذه هي يا اختي اللي تمسح لك وتبرد لك على قلبك، هذه هي اللي تقلعي بها الغلبة كي تكوني صايمه وشانقه. المهم الشيرات كيما شفتوا راني درت لها les rosaces غير simples، والتزيين اختياري. تبغوا نتوما تاني كديروا زعما كاينه تحت les boudoirs تشربوهم بالشربات، ديروهم وديروا الكريمة وديروا فوقها شونتي. انا عطيتها لكم بطريقة بسيطة سهلة مهله. وهادو les verrines تاوعي كبار، نتوما ديروا غير les verrines صغيرين باش يجوكم زعما كاينه présentables وشابين. وهذه هي البنات التحلية تاعنا، هذا هو الفيديو تاعنا اليوم. شوفوا جات بنينه بزاف، درتها لوليداتي مور العشاء قاعدين وحده وحده وما قدتهمش، قالوا لي غير كثرتي. المهم الشيرات هذا هو الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم، تهلاو لي في رواحكم، نتلاقوا ان شاء الله في فيديو جديد، وان شاء الله مع التنظيمات وتحضيرات رمضان. غادي ندير لكم فيديو تاع فتح الحصاله، وغادي ندير لكم الفيديو تاع المشتريات تاع رمضان، وثاني تاع التنظيفات والتحضيرات للشهر الفضيل. ان شاء الله يا ربي ديروا abonner للقناة باش هكا يوصلكم كل جديد. تهلاو لي في رواحكم، خلوا لي تعليقاتكم وما تنسونيش بهذاك ال j'aime فضلا وليس امرا. وهنايا البنات من بعد ما كملت التحلية تاعي وكاع شفتو كوزينه كي كانت، هيا درت ال courage ونضت نقيتها وخملتها، وك ال batterie كانت faible بصح شا ولا كملت. ربي يحفظكم البنات، عطوني حل كيما قلت لكم على هذيك الغماله اللي راهي تخرج لي في ال plafond في الماري كيما وريتها لكم. عطوني حل البنات parce que كرهت منها صاي، ما نكذبش عليكم، وراكم تعرفوا رمضان راه جاي وكاع، وال chambre راني خايفة البنات parce que راني نرقد وعندي الحساسية، خايفة كاش ما تضرني ولا. هنا البنات كيما قلت لكم شفتوا هذوك les bras اللي نخدموا بهم تاع ال batteur، كي تكملوا البنات كي تغسلوهم تنشفوهم parce que يتصداو لكم. هذه هي حبيباتي، ما تنسونيش كيما قلت لكم بهذاك ال j'aime، وتهلاو لي في رواحكم، والسلام.